نتمنى ان شاء الله عطله سعيدة للاطفال ويقضيوا ايام سعيدة، وكل عام وهما بخير بربي ان شاء الله، بمناسبة 1 جوان عيد الطفولة. بربي ان شاء الله بالك العودة في اقرب وقت باذن الله. الحمد لله بعد الشفاء ان شاء الله نعاود نرجع للاطفال. ما زالت هذيك l'ambiance، ما زالت هذيك الحركة اللي راهي كي كانت من قبل، وانما شوية نقصت شوية، mais راهي الحمد لله رب العالمين، راه في تحسن والحمد لله.